السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا فيديو جديد اللي غادي نخدمو فيه واحد التمرين ديال الفيفو والليفو. هاد لي دو ميثود هما ساهلين جدا، غير خصك تعرف كيفاش الخدمة ديال كل ميثود، كيفاش كنخدمو كل ميثود، حيت كيختلفوا واحد شوية. فالتمرين قال لك لي موفمون دو لا ماتيير بروميير M pendant le mois de mai on utilise les suivants. De mai, on stocke 320 kg à 0,80 dirhams pour le kilogramme. 3 mai, sortie de 80 kg pour la commande. 4 mai, réception de 120 kg facturé à 0,98 kg dirhams pour le kilogramme. 6 mai, sortie de 100 kg pour la commande. 11 mai, sortie de 80 kg pour la commande. 18 mai, entrée de 120 kg au prix de 1,06 dirhams pour la commande. 20 mai, sortie de 100 kg de la commande. 27 mai, entrée de 140 kg au prix de 1,08 dirhams pour le kilogramme. Dernièrement, le 30 mai, sortie de 80 kg pour la commande. Travail à faire. 1. Présenter le compte d'inventaire permanent en évaluant les sorties comme moyen unitaire pondéré de fin de période. نجاوب على هذا السؤال. قال لك في 2 ماي قال لك عندنا في ستوك 320 كيلوغرام بواحد الثمن 0.80 درهم للكيلوغرام. يعني ديجا عندنا واحد ستوك، يعني ستوك انيسيال. كنجيو هنايا كنديرو ستوك انيسيال، جو ستوك انيسيال. كنجيو هنايا كنديرو 320 0.80 في الكونتيتي، في البري اونيتير كونتيتي 320 كنضربو الكونتيتي في البري اونيتير كتعطينا 256. ياك 256 في المونطون. 3 ماي قال لك سورتي دو 80 كيلوغرام بور لا كوموند، يعني مشات لينا في ستوك. كنجيو للسورتي، ها هي السورتي، كنديرو 80 كيلوغرام، ولكن ما عندناش البري اونيتير والمونطون. كيفاش كنجبد البري اونيتير نقولها لكم من بعد. كنجيو لي ستوك 320 ناقص 80 حيت خرجات لينا من ستوك، سورتي خرجات لينا من ستوك. 320 ناقص 80 عطينا 240 حتى هنايا كنخليوه مزيان. قال لك 4 ماي، ها هي 4 ماي، ريسيبسيون دو 120 كيلوغرام بواحد الثمن 0.98 درهم. ريسيبسيون هو لونطري. هنايا عفوا سورتي هنايا ريسيبسيون. هنايا الريسيبسيون شحال قال لنا 120 بواحد الثمن اللي هو 0.98. في البري اونيتير المونطون هنايا كنضربو 120 في 0.98 كتعطينا 117.6. ياك عندنا لونطري، هادي عندنا لونطري، يعني شنو كنديرو في لي ستوك؟ عندنا 240، بقات لينا 240 في ستوك، كنزيدوها 120 كتولي 360. هنايا كنخليوه حتى من بعد ونعمرو. 6 في 5، ها هي 6 في 5 قال لك السورتي. شحال خرج؟ 100 كيلوغرام. كنجيو هنايا السورتي نديرو 100 كيلوغرام.
عندنا في ستوك هنايا 360 خرجت منها 100 يعني كتنقص 360 ناقص 100 يعني 260. من بعد هنايا ما كنخليوه 11 في 5 هنايا 11 في 5 قال لك السوختي 80 كيلوغرام. السوختي 80 كيلوغرام كنجيو هنايا 80 كيلوغرام عاوتاني خرجت 260 نحيدو منها 80 هي 180 180. مزيان ستوك عندنا 180 18 5 18 5 قال عندنا لونطري 120 ياك هنا لونطري 120 1.06 120 1.06 في المجموع 127 فاصلة جوج ياك عندنا في ستوك 180 كنزيدوها 120 شحال 300 ياك 300 مزيان 20 في 5 عندنا السوختي عندنا السوختي شحال خرجت 100 كيلوغرام هنايا 100 كيلوغرام من 300 كنحيدو منها 100 كتبقى لينا 200 مزيان. هنا السوختي 27 في 5 دخلت 150 كيلوغرام 150 كيلوغرام بشحال 1.08 1.08 في البري اونيتير وفي التوتال عندنا 162 ياك. كنجيو لي ستوك عندنا 200 كنزيدوها 150 شحال 350 مزيان في 30 شحال 5 عندنا السوختي شحال خرج لينا 80 كيلوغرام هنايا السوختي كنجيو هنايا خرجت 80 كيلوغرام 350 ناقص 80 هنايا 300 هادي 350 ناقص 80 كتعطينا 270 مزيان حنا ساليناها 300 اخر حاجه. من بعد شنو كنديرو باش نعمرو هاد الجدول كنديرو الكميب باش يبان لكم لهاد الكميب باش نعمرو هاد الجدول. شنو كنديرو 256 ها هي هادي 256 زائد 177.6 هاد 256 هادي 117.6 هادي زائد 127.2 هادي ديال لونطري زائد 162 هادي 162 ياك نقسموها على 320 هادي زائد 120 ها هي زائد هادي 120 زائد هادي 150 ياك. هادو ديما كنهزو المونطون ديال لي ستوك انيسيال غير ستوك انيسيال صافي غير ستوك انيسيال و لي زونطري ها هما توتال ها الكونتيتي نديرو ايكال نحسبو هادشي هذا
كتعطينا 662.8 على 710 تساوي 0.93 درهم بار كيلوغرام. الكميب كنهزو هاد 0.93 كنحطوها هنايا 0.93 نجمعو هادو، نجمعو هادو شحال كتعطينا 390. 390 هنايا 406.8. كنهزو هذا ونقسمو على هذا باش يعطينا البرو اونيتير، يعني 1.04 الدارجة 1.04. هنا نفس الشيء كنجمعو هادو كيعطيونا 409.2. كنجمعو هادو 440. هذا مقسم على هذا كيعطينا 0.93. ها هي نيت في الكميب، هاهي نفس كنهزو حتى هنايا كنحطو فيه الكميب. هنايا نفس الشيء كنحسبو، لا في السوختي راه باقي مازالين ما كنحسبوش السوختي حيت غندخلو في التسطة، يعني نشوفو العمليات ديال التسطة لي زوبيراسيون ديال الموا سطة مزيان. من بعد ما رسمت الجدول غنجاوبو على السؤال الثاني. السؤال الثاني قالك حسب لينا قالك présenter le compte d'inventaire permanent en évaluant les sorties suivantes. La méthode de dernière entrée, première sortie. اللي فوق last in first out. ياك الحاجة اللي دخلت آخر حاجة دخلت هي اللي كتخرج الأولى، فهمتي مزيان. قالك جوج معي ستوك، عندنا 320 ستوك انيسيال. بغيت نحبس الفيديو باش نعمر هذا. هنايا ستوك انيسيال 320 0.80 256. 3 ماي قالك السوختي 30 80 السوختي 80 ياك 80 هنايا 0.8 ما كنحسبوش بالكميب، فهمت ما كنحسبوش بالكميب. هاد البري اونيتير كياخد اخر حاجه كاينه في ستوك، البري ديالها كياخدها، فهمتي 80 فوا 0.8 هي 64. 320 نحيدو منها 80 هي 240 0.8 مجموع 192. مزيان. 4 في الشهر 5 قالك لونطخي، عندنا لونطخي يعني 120 0.98 اونطخي 120 0.98 117.6. ياك كان عندنا في ستوك 240 ياك 240 دخلت للستوك 120. ها هي هادي دخلت لينا للستوك 120 هادي ب 0.80 198 هادي ب 0.98 117.6. هنايا 6 ماي قالك السوختي عندنا السوختي 100 كيلوغرام. هي 6 ماي السوختي 100 كيلوغرام ياك قلنا
بخي يونيتير ديال آخر حاجة دخلت للستوك. آخر حاجة دخلت للستوك هي هادي 0.98 في المجموع 100 فوا 0.98 هي 98 ياك. في الستوك اش عندنا 240 عندنا 120. آخر حاجة دخلت للسوق هي اللي غتخرج last in first out. آخر حاجة دخلت للسوق هي اللي غتخرج. 240 هي قديمة في السوق كنخليوها. 120 هي 120 هي منين غادي نقصو ياك. 100 غنحيدوها من 120. 120 نحيدوها من 100 نحيدو منها 120 هي 20. لا عفوا 120 نحيدو منها 100 بقى لينا 120 ياك. بقى لينا 20 عفوا 20 ياك. هادي 240 0.80 192. هاد 20 كتاخد نفس هادي 0.98 كنضربوها في 20 كتعطينا 19.6 ياك. هنايا قال لينا 11 ماي عندنا السوختي 80 في السوختي. هنايا 80 عندنا في السوختي. هاد كاينه عندنا في السوق 240 و20 ياك. هاد 20 غنحيدوها ها هي 20. شحال كيبقى لينا من 80 هي 60 ياك. 20 زائد 60 هي 80 اللي قال لينا في السوختي. هاد 20 هي هاد 20 ها هي 0.98 11.6 كتبقى لينا هاد 60 غنحيدوها من هنايا 0.8 عفوا هنايا 13.6 هنايا 60 فوا 0.8 عطينا 48 هنايا. شحال غيبقى لينا هاد 20 مشات ها هي و60 غنحيدوها من 240 شحال غيبقى لينا 180 0.8 نفس هذا 0.80 بحال 180 فوا 0.8 عطينا 144 مزيان. هنايا في 18 ماي عندنا لونطري 18 ماي عندنا 120 بالبخي 1.06. 18 ماي عندنا لونطري 120 1.06 المجموع 127.6 عفوا 127.2. في السوق شحال عندنا آخر حاجة عندنا في السوق 180 0.80 هي 44. هادي دخلت يعني غتمشي للستوك غنزيدوها في الستوك 120 1.06 127.2 مزيان. 20 في شهر 5 عندنا السوختي ها هي 20 في شهر 5 عندنا السوختي 100 كيلوغرام. كنجيو هنايا 20 السوختي 100 كيلوغرام 100 كيلوغرام. آخر قلنا كنهزو البخي يونيتير ديال آخر حاجة دخلت للسوق هي هادي 1.06 فوا 100 1.06 فوا 100 هي 106 ياك. في لي ستوك عندنا 180 آخر حاجة. الستوك القديم هو 180 0.8 هي 44 ياك. وفي هنايا غنقصو هادي 120 ناقص 100 آخر حاجة دخلت للسوق هي اللي غتخرج. هادي 100 خرجت يعني غنقصوها من 120 كتبقى لينا شحال كتبقى لينا 120 ناقص 100 هي 20 بالبخي يونيتير 1.06 هي 21.2 مزيان.
وفي 27/5 ها هي 27/5 عندنا لونطري 150 كيلوغرام بالبري 1.08. 27/5 عندنا 150 كيلوغرام بالبري 1.08، وفي المجموع 162 درهم. 162 درهم. كنمشيو لي ستوك. عندنا 180 ستوك، 120 كيلوغرام ستوك. ها هي اخر الستوك اللي بقى عندنا. عندنا لونطري كنزيدوه هنايا 150. هذا بالبري انيتير ديالو، هذا بالبري انيتير ديالو، هذا بالبري انيتير ديالو 144 21.2. هنايا 162. مزيان. وفي 30 ماي عندنا السورتي ديال 80 كيلوغرام. ها هي 80 كيلوغرام السورتي عندنا 80 كيلوغرام. البري انتر ديال اخر حاجه دخلت للستوك هي هادي 1.08. ردوا البال، ديما كناخذوا الستوك ديال اخر حاجه دخلت للستوك. فهمتوا؟ 80 يعني في المجموع كتعطينا 86.4. 86.4. وفي لي ستوك عندنا 180، عندنا 20 ياك، عندنا 20 وخرجت لينا 80 في ستوك. خرجت لينا 80 في ستوك، يعني غنقصوها من اخر حاجه دخلت للسوق. اخر حاجه دخلت للسوق هي اللي غادي تخرج، يعني غنقصوها من هاد 150. هادي 150 ناقص 80 كتعطينا 70. 70 1.08 هي 75.6. هذا عنده البري انتر ديالو، المجموع ديالو فاصلة جوج، هي 0.8 144. مزيان. في التوتال نحسبو غير لي كونتيتي هذا كتعطينا 390. المونطون 406.8. بخي انتر باين. هذا في هذا مقسوم على هذا كتعطينا هذا. هنايا 440، هنايا 422. مزيان. بخي انتر باين صافي. بهاكا سالينا هذا الفيديو وهذا التمرين ان شاء الله. حتى الفيديو القادم باش نشرح فيه الفيفو. دابا في هذا الفيديو شرحنا الليفو. في الفيديو القادم غنشرحوا الليفو بواحد التمرين اخر سهل باش ان شاء الله تفهموا. الى الفيديو القادم ان شاء الله. استودعكم الله.